عندك 1000 درهم وباغي تشري تليفون ومازال تالف حاليا ومازال ما عرفتيش اش من تليفون غتشري في حدود 1000 درهم ولا اقل من 1000 درهم. غنشرح لخويا كل شيء، نشرح لك كل شيء، نعطيك الاثمنه اللي كاينين حاليا و les marques والتليفونات اللي في الجهد ديالك انت. ها تبارك الله كاينين شي 9 تليفونات من 1000 درهم لتحت. او الدراري واش هما غيتبرعوا؟ بغيتي تليفون الوالدة ديالك، بغيتي دير رضا، بغيتي تهلا في والديك، بغيتي تليفون deuxième تليفون، باغي تليفون ديال 1000 درهم، قل من 1000 درهم، موجود في هذا الفيديو هذا. تبع معايا غنشرح لخويا كل شيء. قرب. غنبداو ابتداء من 850 درهم، نبداو بها هما الاولين. عندنا هنا شاومي ال A2 32 جيجا، 2 جيجا في la RAM. الثمن ديالو دابا حاليا 850 درهم. 850 درهم تاخذ ب 32 2 جيجا في ال RAM، processeur Helio G36 مخير. انا غنقول لك هاد الربعه هادو 32 جيجا. سامسونج 04 E 32 3 جيجا في ال RAM، هذا 3 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو 1000 درهم. سامسونج. كاين الهونور، العشاق ديال الهواوي، باغي هواوي، هو ما باغي حتى شي حاجة اخرى من غير الهواوي. 32 جيجا 2 جيجا في ال RAM، ال S5 هذا راه معروف الخوت، الثمن ديالو 1000 درهم. كاينه الريلمي C30 S 32 جيجا 2 جيجا في ال RAM، الثمن ديالها 1000 درهم حتى هي. حنا دابا دوزنا تليفونات ديال 32 جيجا، 2 جيجا في ال RAM، 3 جيجا في ال RAM. هذا ال budget هذا. غندوزو ال budget الاخر، قرب عندي. كاين هنا 64 جيجا، 4 جيجا في ال RAM. التليفونات راه معروفين الخوت، الثمن ديالهم حتى هو معروف. بغيتي تليفون جهد 1000 درهم، قل من 1000 درهم، هو اللي غنعطيك في هذا الفيديو هذا باش ما تلف ما حتى شي حاجه. مازال الانسان باقي كيتلف، باغي تليفون ما كيعرفش ياخذ هذا ولا هذا ولا هذا. هاد التليفون بالضبط كلهم بحال بحال، اللي كاد الربعه كلهم بحال بحال، شركات ام وحده، الام وحده، شركة وحده. ايتيل وانفينيكس وتكنو شركة وحده، نفس ال matériel، نفس كلشي، غير السميني مختلفه. ما تلف ما حتى شي حاجه، غير بعض الحوايج اللي كيكونوا زايدين والثمن ديالو زايد. نبداو اسيدي من سمارت 7، 64 جيجا، 4 جيجا في ال RAM، الثمن ديالها 950 درهم، 950. ال P40، لا ندوزو هاد الجوج هادو. بوب 7، 64 جيجا، 4 جيجا في la RAM، الثمن ديالها 950. هاد جوج بجوج 950، 64 جيجا، 4 جيجا في ال RAM. كاين هاد الكو هادي 64 جيجا، 7 جيجا في la RAM، الثمن ديالها 1000 درهم. وكاينه هاد ال P40 حتى هي 64 جيجا، 7 جيجا في ال RAM، هادي زوينة عاوتاني، فيها 6000 ملي امبير في ال batterie وكتشارج 18 واط rapide، الثمن ديالها 1000 درهم. اللي باغي 128 وباغي يتهلا في راسو غتفوت 1000 درهم. قلنا لكم 1000 درهم، قل من 1000 درهم غتفوت 1000 درهم، غير 1000 ريال، 50 درهم وغتاخذ لك ال S23 اللي كانت دايرة في الاول 1150، دابا دايرة 1050 درهم. 1050 درهم غتاخذ بها S23 128 جيجا، 8 جيجا في ال RAM. هذا الفيديو هذا درتو الناس اللي مازال تالفين في حدود 1000 درهم. عندك 1000 درهم ما عرفتش شنو غتاخذ. هاد les marques كاملين اللي كاينين حاليا في السوق. هاد التليفونات فيما مشيتي اي مدينة في كازا، في المغرب الخوت، غتلقاها، وهذا هو الثمن ديالها باش ما تلف ما حتى شي حاجه. كاين اللي كيعشق سامسونج، والو بغى غير سامسونج هويا، كاين 32. بغيتي هونور كاينه، بغيتي ريلمي كاينه، بغيتي تكنو، كلشي كاين الحمد لله. اللي بغى شي حاجة الخوت، حنا كاينين دابا حاليا في البرنوصي، شارع طريق راه معروف. الخوت دير غير GPS برنوصي فون غتجيبك حتى لعندنا ومرحبا بك.